بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنشرح الفانكشن أو الدوال. باختصار بسيط، الدوال دي عبارة عن مكان بتخزن فيه أكواد عشان تستدعيها بدل ما أنت كل شوية تفضل تكتبها مرة تاني. خلينا نشوف بسرعة مثال. عشان تعرف فانكشن لازم تكتب أول حاجة فانكشن، كده تكتب اسمها مثلا say hello، كده تكتب القوسين، دوس انتر. برضه تحدد end عشان تحدد نهاية الفانكشن. تكتب هنا من جواها ring hello، ولما تحب تستدعيها بكل بساطة تكتب say hello. جرب وطبعا هنا، ونيجي هنا برضه لفايدة الفانكشن مررها هنا بس عن حاجة اسمها بارامتر. نكتب مثلا نيم يعني عايزين نقوله مثلا مرره هنا مثلا اسم أحمد، فعايزينه نطبع هلو والنيم والاسم اللي انت مررته له هنا. نكتب هلو نيم المسافة نقطتين نيم، هنا يقول لنا هلو أحمد. تمام. نحب بقى نستعملها مع البارت، مثلا عايزين نخلي البارت ده أول ما نكتب مثلا change color يعمل لنا يغير لنا البارت على حسب البارامتر اللي احنا مررناه. فهنعمل هنا change bar color، نكتب هنا نمرر له مثلا لون color. هنعرف مكان البارت تساوي game دوت ورك سبيس دوت تيست ستار. عايزين مثلا بارت غير من فيه red color تساوي red color دوت نيو، نخليه على حسب اللون اللي هنا. نمرر له ثواني really red، خليها هنا كده. هنلاحظ بقى لونه اسود ما شاء الله. نسينا نحط له الكلر، بقى لونه احمر. تترت. عايزين نسوي له حتة تاني مثلا سايز، نغير مثلا سايز بارت دوت سايز تساوي سايز، وهنضيف هنا البارامتر. أول بص هتجيلك هنا لازم تضيفها هنا مع البارامتر وتضيف. عشان تحدد السايز في أي حاجة في روبلوكس أو لعب أو ألعاب عموما، تخش مثلا هنا تقرأ تست بار على السايز، فهتلاقيها متكونة من 3 خانات إكس واي وزد. ده كده واي طول، إكس الحجم، وزد اللي هو 3D الحجم الشرح ازاي العرض أو الطول، مش عارف بصراحة اللي هو الهدف. فهنكتب له عشان تحدد التلاتة لازم تكتب فيكتور 3 نيو، وهنا يقول لك الإكس العرض مثلا 10، عايزين نخليه مربع 10 طول 10 والمحيط 10. هنا يخلينا تحدد لنا السايز واللون وتبدأ. ما شاء الله هو مربع، سواء مربع طويل حبتين. وبكده نكون خلصنا الفانكشن أو الدوال. طبعا ده مش كل استخدام، ده فيها استخدامات مميزة جدا بس هنتعلمها قدام إن شاء الله.